aux œufs très facile. Pour cette recette, il nous faudra 2 sachets de sucre vanille, du sucre roux, 6 œufs et du lait. عسلامة، اهلا وسهلا ومرحبا بكم على كيتشن امال تونيزيان. دونك هذه بنتي قدمت الغوسيت نتاع اليوم، نقولها ميرسي بوكو ما شير. دونك الغوسيت باش نعملوا فلون سهل برشا وتحفون. دونك حاجه حبيت نبعد برشا على حاجه بالشوكولا، صغار يحبوا على حاجه هكا ديسير، قلت لهم انا ما عنديش حاجه بالشوكولا ترو سكري والكل. دونك خممت في الفلون هذايا نبارطاجي معاكم اليوم الغوسيت، ان شاء الله تعجبكم الناس الكل. اول حاجه خديت الكاسرول نتاعي باش نحط ايتر حليب. الغوسيت لازمها ايتر حليب. انا عندي هذايا معناها دومي كريمي الحليب يا با سوسي، معناها تاخذوا اي نوع تاع حليب متوفر عندكم وديما تستعملوه. دونك باش ناخذ هوني 2 ساشي سكر فانيل. هذايا لون. يلا ما نحط لي خطره. أما أنا نحب برشا نعمل غوسيت معاك خاطر الكل تعمل تحفون. ميرسي مام. وعندي هوني الكيس هذايا 100 غرام، تنجموا تزيدوا اكثر، ممكن اكثر شويه من 100 غرام، 120 غرام سكر. هذايا تنجموا تحطوا السكر بلون اللي نتوما مستانسين تستعملوه. دونك انا هذايا هو السكر اللي انا باش نحطه. كما قلت لكم الحلاوه تتحكموا فيها انتوما. دونك حطيت انا هكا. نشوفي الفور à 180 degrés. بطبيعه الحال الفور كيما معناها ديما من قبل يكون موجود. دونك باش نحط هوني، سامحني ماما، باش نسخنوا الحليب نتاعنا. يلا ما تخلط انت هوني الحليب باش السكر يذوب. ميرسي. ناخذ انا اونتر طون بنتي قاعده تحضر. دونك ناخذ السلاديل نتاعي وباش نحط بطبيعه الحال هوني عندي 6 عظمات، معناها عظمات كاملين مش الاصفر، عظمات كل كاملين. في هذاك on peut mettre du sucre blanc ولا que du sucre roux. احنا حطينا سكر رو، اي واحد يحب سكر بلان ينجم، خاطر احنا معناها ما عادش نستعملوا سكر بلان. Alors le sucre roux c'est un peu sucré et il y a une petite touche de وي. il y a le نجم نحطوا الميل زيد. بون انا حطيت سكر رو خاطر اقل شويه، بون خاطر ما عادش نستعملوا سكر البلان فوالا. لكن هما ينجموا يحطوا 100، تنجموا نتوما تحطوا بين 100 و 125 غرام سكر العادي اللي تستعملوه. دونك حطيت هوني 6 كعبات عظم نتاعي. دونك باش نخدمهم كاني باش نعمل اومليت فوالا هيك. نحاول بالفرشات خير من الفوي. ردي لكم على الحليبه. بالحليب نتاعنا هوني كما تشوفوا هوني سخون، هوني العظمات هوني كيفاش حطيناهم. وتوا باش ناخذ بطبيعه الحال بشويه بشويه الحليب، ويلزمنا نحركوا في نفس الوقت هيك، نحطوا بشويه. نحب انا خاطر بنتي معناها ما نحبش تمس وردوا بالنا زاد احنا خاطر الحليب سخون. نقعدوا ديما هكا نحركوا ونصبوا الحليب نتاعنا. ريحه الفاني محلاها. كان عندنا حتى كان عندكم زاد فاني ليكيد تنجموا تحطوا تضيفوا مش مشكل. ريحه باهيه تقبل. هوني من غير لا مايزينا لا حتى شيء. فوالا. Cette recette, si vous faites un régime, elle est pour vous. دونك نحط السلادي نتاعي هوني دو كوتي. خديت التورتيير ولا المولا طاحت نتاعي. اوبلا بسم الله. حطيت الماء بطبيعه الحال. الماء نعاود نوريكم. الماء هوني معناها ما نعبيهاش الكل هيك. حطيت الماء وحطيت خديت هذا البلا نتاعي. هذا خاطر لازم يكون بلا معناها كيما نقولوا احنا عالي هيك معناها، وباش نجم الفلان تاعنا يجي مزيان. بطبيعه الحال هذا باش نحطوه احنا في الفور. نردوا بالنا ديما كان كميه الماء تنقص في الفور، خاطر معناها باش من بعد ما نقعدش خاطر يبدا سخون. دونك باش نوريكم الكل وتبدا كي ينقص الكميه نتاع الماء نزيدوا، اما نزيدوش ماء بارد، نزيدوا ماء سخون. الكونتيتي نتاع الماء كي تنقص معناها ديما نتفقدوا. هو بالضبط الكويسون 180 180 درجه ساعه بالضبط ساعه.
هكا مع 4 دراج 5 دراج نحلو نتفقدوا نشوفوا معناها احنا الماء اذا نقص نزيدوا الماء ويكون الماء سخون فوالا ما يكونش بارد ونردوا بالنا بطبيعه الحال لخاطر باش ما نتحرقوش وكل. دونك هوني باش نحط هوني الحليب نتاعي بسم الله. حطيت بعد شني خمول صغيره كيف فوالا. دونك توا باش نمشيو نحطو ديريكتومون اوبلا فوالا. هذا هو الفلان نتاعنا. دونك زدت كي خرجته خاطر قعدت شويه دونك حطيت في 2 غرام كام دونك دخلت لي 2 غرام كام مع الماء هذاك ما ضفتش الحقيقه الماء الكميه اللي حطيتها في التورتير نتاعي ولا الموله طاقت هذيك هي سوفيزونت ساعه بالضبط. دونك ساعه بالضبط مش اكثر ولا اقل. دونك هذا هو الغسيت نتاعنا. دونك باش نخليوها بطبيعه الحال هوني تبرد بالباهي. في نفس الوقت هوني باش ناخذ كاسرول نتاعي حطيت سكر رو خطيتها قدر 100 غرام. نجم نزيد نضيفوا السكر اذا نحبوا نعملوا كونتيتي كبيره نعملوا بين 100 ولا 200 غرام احنا ولا المول نتاعنا اذا يكون كبير ولا صغير. دونك كميه باش نعملوا هوني كراميل. دونك خذيت هوني نصف الكميه نتاع السكر هي ماء فوالا. انا خذيت هوني السكر هو تاخذوا نتوما اللي تحبوا عليه باش نعمل هوني الكراميل نتاعي فوالا. ومن بعد باش نسقي بيه هوني الفلان ونخليه يبرد. لازم يبرد على الاقل ساعتين 3 سوايع يتماسك باش من بعد نجموا ناكلوه. وصحه وبالشفاء لكم الناس الكل اذا حبيتوا تجربوا الغوسيت نتاعنا لليوم. ياخذش برشا وقت باش يحضر الكراميل نتاعنا. جست توا انا هكا توني هوني باش ناخذ فوالا قطرتين 3 سيترون نقص شويه ناخذ توا على هوني فوالا. زيت سخونه نخليو الكل يبرد. لازم ناخذ هكا فوالا هكا نخليوه يبرد على الاخر باش نجمو من بعد بطبيعه الحال نساخ قد ما يبرد قد ما يكون بنين. دونك هذه هي غسيتنا لليوم حبيت انا نبارطاجيها معاكم ان شاء الله تعجبكم الناس الكل وان شاء الله انتم زاده تحبوها. في نهايه الفيديو بقى لي كي باش نقول لكم في امان الله بسلامه.